اللي يعرف المجتمع الجزائري كيما انايا. هيا طلع يا اختي، دوك يشارجي، انا مقلعين. اطلع اطلع. انا واسمني receveur. كاش اللي يعرف المجتمع الجزائري كيما انايا. هاي نجي تقدم، هاي خلاص زبالة صح. خلاص انا حنشارجي، حنقلع. اطلع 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 خويا، انا مقلعين، مبقاش نقلع خويا. اطلع اطلع. كيفاه كيفاه؟ واش بيك واسمك؟ نعرفوا bien الحاجة الشابة فيه، الحاجة العيانه وين يهبل. هيا اهبط اهبط. يكون intelligent، وين يكون وليد حبيبه. نعرف كلش. فوتي الحاجه، فوتي فوتي، خلي بلاصة خلي بلاصة الحاجه، خليها. سمعت جيلالي علي من يشارجي على من. هيا الشوفير هضرت شوية غير انايا. ال car تاعي انايا، réglé réglé. الشوفير وليد حبيبه وكاره حياته، ربي غير الدواره والحساب. عييت مع مول ال car، زيد لي زيد لي شهرية. شحال راك تدخل؟ راك تحسب الدراهم، وفي الليل شحال دخلت؟ يا ودي خليك من الحسابات، ما تبقاش تحسب. كليت اليوم؟ طفل طاح لي مريض، راني manqué. نسلف لك 50,000. réglé البحث. يا جلالي حل فمك حل. صفر ولا الابيض هذا؟ ياك طفل مريض. قول تبارك صح. هيا ايه هيا يا شو اسمع، هذا ما يزيدش يطلع معايا، هذا ما يزيدش يطلع معايا. يا ودي هذا عقوني يا بوشا. انت شحال اللي يروح مور النساء؟ واش تخدم واش تخدم؟ واش من اللغة يهدر هذا؟ باكستاني هذا؟ يا ودي بركة بوشا، واقف يطلع معنا، خليه. اركب اركب خويا، اطلع اطلع، دوك نشارجي. واه واش هذه تعرفها؟ هذه تعرفها، ركبت معانا صباح الصباح. ماشي مليحة تشوف، راك حاب تشوف الوجه الصحيح تاعنا، اروح خدم receveur وشوف الناس الصباح. خطره غلب، خطره يغلبونا، السبت نغلب، حب نغلب، اثنين يغلبونا، ثلاثة وسط la semaine يسوقرونا، الاربعة ضارب مع جوزه، الخميس فرحان. essentiel دايما قارعة قريع، ما كاش واحد يحب الاخر. احنا كاع راك بنفيكا تاع واحد ما يحب الاخر. شوفيت شفا. انا شفاش انا. هيا شارجا مصطفى.